مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم. نواصل الحوار مع السيد علي غربي. سي علي غربي، في الحلقه الاولى تكلمت قلت باللي انه رئيس الحكومه السابق سي علي بن فليس هو ربما كان السبب يعني اللي ما خلاكمش انتم يعني تثيقوا في الدوله ولا في الحكومه باش ديروا الحوار على اساس انه يعني لا اونتامي لو ديالوغ افيك دي جون اللي ما يمثلوش حقيقه يعني المنطقه. صحيح. أها. عليلوش ومن معه ولا من أتباعه مهم. هكذا. ما كانوا مندوبين صح، كانوا معنا، ولكن باش واحد يروح يعني يتحاور مع السلطة il faut qu'il soit mandaté. il Ces doit gens être porteur n'ont d'un pas été mandat. mandatés. Ils ont mandaté رواحهم وحدهم. قلت لك في الانترفيو نتاع 27 28 سبتمبر في جنات يبقى خذاو لي باج راحوا هما باش يبينوا رواحهم بلي سي دي ديليغي انتر ولاي. لو باج il avait besoin, c'est une preuve comme quoi c'est des délégués de l'inter ولاي. Donc à partir du moment هنا qu'ils ont engagé secrètement un dialogue, c'est un dialogue informel, officieux, pas officiel. خاطرك ils ne représentent pas vraiment la région. Donc, secrètement, ils ont entamé l'accord, ils ont installé les ateliers qu'on avait prévus. Qui قلت لك نوجدوه في le grand interwilaya à la fin de l'année décembre 2001. Ils ont installé les mêmes ateliers. تسمى سرقوا كاع ليدي. نعم. استالوا الاخر بداوا الخدمه. يعني نتذكر كيما نقولوا الاحداث الماساويه نتاع فيضانات باب الواد. Donc ils ont un peu suspendu le dialogue على حساب الفيضانات. Après ils l'ont repris. الفيضانات si je me souviens bien c'était le 10 octobre. نعم 2001. Voilà. Donc ils ont commencé le dialogue. On n'avait pas reconnu ce dialogue parce que les délégués n'ont pas été mandatés. Et vous avez toujours refusé le dialogue. ما قبلتوش بالحوار. Nous l'avons refusé parce que ce n'était pas de cette manière. Premièrement, notre exigence était d'abord d'arrêter la répression. لازم يعني يحبسوا الاعتداءات يحبسوا الاعتداءات ولي زيليمون تاع الدرك الوطني ولا لي زي ار اس هذوك لازم يدخلوا لي كازير نتاعهم. قلنا لازم يدخلوا. حنا ضامنين كاينين بريغاد دو 10 ولا 12 زيليمون اون ا ديكلاري بلي سورون سو لا بروتيكسيون دو لاخر. مي لو ريست دي زيفيكتيف il fallait qu'il quitte les lieux. نعم. parce que خلاص الناس ما تقبلش الحاله هذه كي يشوفوا مي ce n'était pas برك des dizaines ou des centaines. Et il y a des cas où ça dépassait les 2000 éléments. يعني c'était très grave. donc هنا il fallait attendre كيما نقولوا حتى 2003 باش يبدا الحوار. دونك il y avait كما نقولوا الله كيما نقولوا بعد علينا الزلازل هذوك. كاين زلزال تاع 2003 دونك سيد علي بن فليس راح دونك يا ان شونجمون لحق سيد حمدو يحيى دونك il a pris l'accord. il avait appelé او ديالوج. ولكن قبل ما نتكلموا على الديالوج تاع 2003 سي علي غربي، ولكن الناس تقول اوسي انه بعض الاوساط الخارجيه ولا دوطر دي زانترفونون ربما يكونوا سفارات، ربما يكونوا اجانب اتصلوا بكم، ربما حبوا نوعا ما يفولي ان بو انترناسيوناليزي لو بروبليم. نعم. هل صحيح؟ هل صحيح؟ شكون اللي كان؟ انا استقبلت السفير نتاع الاخر، السفير الانجليزي تاع بريطانيا مسيو اند، استقبلته في داري. كاين السفير نتاع فرنسا حاول عده مرات باش يتصل بينا. درنا انا بيرسونيلمون كل ما يبعث يعني اون ديليغاسيون شرطت عليه ما نتلاقاش معاه حتى تهبط اير فرونس في الدار البيضاء. قلت له درتو فوزافي بريباري فو مام كيما نقولوا لاكسيون هذاك تاع اير فرونس كيما نقولوا الديتورنمون تاع لافيون. قلنا له فوزافي في بوكو دو مال بور نوتر بيي دونك كون ديز يعني كيما نقولوا دو بون انتونسيون. كي تهبط لو بروميير افيون يا تاع اير فرونس يهبط في الدار البيضاء نستقبلكم اون فوا انجاجي الاخر دي ديسكسيون. مي نورمالمون فو نافي با دروا دي ريسيفوار مسيو غربي. واش تكونوا نتوما انا استشرت
استشرت. استشرت دونك l'ambassade de France, je l'ai pas reçu. نعم. J'ai reçu son excellence l'ambassadeur لا غروند بريطانيا. voilà, de Grande-Bretagne, la personne monsieur Hind. ولكن استشرت رئيس نتاع البرلمان. نعم اللي قال دونك لك جي شوازي باسكو النضال شعبي. استشرت الرئيس نتاع البرلمان اللي هو قلت يمثل ها واش الشعب. صرا قال لي سي اوتوريزي ما تخافش فو بوفي يعني الاخر. ولكن السي علي غربي بعض الملاحظين السياسيين يقولوا باللي انتم حركه المواطنه وحركه العروش فوزات سيبستيتيي لعبتوا دور الاحزاب السياسيه، ودايور كيلكو بار يقولوا ان السلطه استغلت هذا الظرف باش تقضي على الاحزاب، تحاول تقضي على الاحزاب السياسيه. فوزا مانيبيلي كيلكو بار سي فري، هذا صحيح؟ الاحزاب السياسيه كانوا معنا سواء لفلان حزب التحرير الوطني سواء لفافاس هكذا نعم. جبهه القوى الاشتراك سواء الارسيدي هذو كانوا معنا الامدياس كانوا معنا كانوا يجمع كيما نقولوا لورد ليلابوراسيون دو لا بلاتفورم ديليكسيون سي بارتي ايتي بريزون ils étaient tous présents et je vous rappelle que lors du boycott des élections législatives de 2002, du mois de mai 2002, ces partis qui sont implantés dans la région ont boycotté ces élections. Donc اليوم يكذب عليك واحد يقول لك ما ساهموش ولا ما شاركوش. انتم فو نافي با فولي يعني ما كنتوش يعني فولي با تلعبوا الدور تاع الاحزاب السياسيه في بلاصتهم؟ لا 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 حنا قلنا لو موفمون سيتويان il refuse d'être une rampe de lancement. هكذا وقلنا le mouvement citoyen des Arches n'aspire pas à la prise du pouvoir. On ne visait pas le pouvoir. ما كناش نستهدفوا باش نحكموا البوفوار ولا نوليو دي مينيستر ولا. On l'a dit clairement. Les principes directeurs du mouvement et le code d'honneur nous interdisaient ça. Le mouvement est d'essence pacifique يعني البلي نورمالمون ديموندي on l'a démontré في الطريق. ولكن السي علي غربي قبل ما نتكلموا également sur ce point on revient un peu واحد الحادثه يعني مهمه جدا وهي يعني لا مارش مسيره 14 جوان 2001. الناس كثير يقولوا انه السي علي غربي كيلكو بار كان مسؤول عن سيرتان زيفيرمون اللي عاشتهم الجزائر. يقولوا باللي